خلاص الصيف وجا الخريف، لازم لك ماسك اللي يجدد لك البشرة ديالك وينحي لك هذيك الكحوليه وهذوك التصبغات اللي جاوك في فصل الصيف، بواحد المكونات يا نوارتي ما تتوقعيهمش كامل وفعاليه رائعة. كملي la vidéo باش تشوفي النتيجة في الاخر. ونجيبوا ال bol اللي نديروا فيه الوصفات ونجيبوا معاه الحمص المرحي. الحمص المرحي غني بالمغنيز، المغنيز اللي راح يعاون انه يخلي بشرتك بشره صحية. vraiment اعتمدي في وصفاتك ولا اروع. نحطوا منه زوج مغارف مع زوج مغارف حليب سائل يكون بارد، نخلطوا المكونات مع بعض حتى يمتزجوا ويرجع لنا قوامه سائل. ما ديريهش عجينه وما ديريش ثقيل، راني نقول لك القوام سائل. هذا هو السر في الوصفة هذه. كيما راكي تشوفي لهنا، بعدها تروحي تغسلي وجهك وتجيبي les masques وتبداي تابليكيه على البشرة ديالك كامل. بعدها تخليه ربع ساعة هو في بشرتك حتى ينشف لك شوية، وتبداي ديري في حركات دائريه هكا باش تجددي البشرة ديالك. كيما راكي تشوفي قيسي كامل وجهك باش كامل بشرتك تتجدد. بعدها تروحي تغسلي وراح تتشوكي من النتيجة. هذا الماسك يوالم جميع انواع البشرة، même اللي عندهم الحب. وشوفي لي النضارة وشوفي لي ال glow اللي جا في بشرتي، on dirait شعلت فيه الضوء. vraiment بزاف بزاف هايل هذا le masque، اعتمديه ماذا بيا ترجعوه لي trend. يلا دوك نقول لك bye.